هاي ريما. اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. خير انه صار لنا 45 دقيقة لايف، ايه بس انه بس كرمال اليوتيوب فيديو رح نعمل، نحن التقينا هلا. ايه اهلا وسهلا. ريما بعرفها من، اذا بتذكر منيح، يمكن 2012 يمكن 2011، ما بعرف من كثير زمان. بتعملي منقوشه من اطيب نقيش البلد بكل فخر، بقول لك اياها وقايل لك اياها بوجهك عده مرات. بتلاقوها بسوق الطيب كل نهار سبت، واذا بدكم تجوا عند عضيع. انا ريما مسعود، ضايعه اسمها الرمليه. انا بحبها كثير، بس اسال عليها خير تحت رمليتي، بحبها كثير. بعمل صاج صار لي زمان، يعني من انا وصغيره معلمه عند ستي، مع ستي خبز الصاج، وبعمل خبز ومناقيش بسوق الطيب باسواق بيروت. كل نهار سبت بنزل، واخذنا كيترينج برات لبنان كثير، وسافرت برات لبنان. بس بحب اقعد بالضيعه واخبز، وبتمنى لكل الناس يجوا على ضيعتي، لان حابه افتح شيء بالضيعه، يجوا ياكلوا المنقوشه، يعيشوا جو الضيعه، يقعدوا معنا. سر العجينه. العجينه هي عجين بمحبه، هي اهم شيء، ما فيها شيء. طحين القمح، ملح، مي، هاي كل القصة. بس مثل ما قلنا أهم شيء شغلة واحد بحبها بتطلع غير شكل، هاي كل القصة. العجينه غير شكل اللي ما فيها سكر، يلي في منهم تعملهم مع خميره، في منهم بلا خميره. اهم شيء بس مع خميره، بس الخبز مع خميره. بس الخبز يعني وخميرة طبيعية، هودي بلا خميره. وبينعجنوا مزبوط، بيتحضروا قبل بالنهار، بيتريحوا مزبوط، بينعطاهم محبه، أكيد. بيتغنجوا مثل ما عم بيغنج ابنه الصغير، بيطلع لكم بالاخر شيء رفيع بيقرش خوات. يعني شو بدي اخبركم. وهيدي منقوشه السحريه، هيدي منقوشه المفضله يلي هي قوارما شقف راس عصفور، لية الغنم اللي بتشربها العجينه، بتترك لها قرش شوي، اللبنه الطازه المعموله اليوم، اللبنه يلي بتعطيها سقوعه واسيدتي، وبتاكله مثل الميلفوي، الكيك المنقوشه على اللبناني، وبيرسم ضحكه على الوجه. باي ريما. باي أنتوني، مسعود برجع. ناطرك بالحقلة. يلا تاخذ الخياره معي على الحقلة وتاخذوا كل شيء فواكه. اهلا وسهلا فيكم. انتم بارضي، بارض الرمليه، في قضاء على جبل لبنان. انا مسعود يوسف مسعود من الرمليه، معتمد على الزراعه العضويه بزراعتي، وكل المنتج اللي بيطلع عندي عم بسوقه بسوق الطيب ببيروت بالاسواق. شوف عندي جميع ما طلب الواحد من منتج عضوي، من فواكه، من خضار على اختلاف انواعها، بندوره، فاصوليا، اللوبي، البصل، البطاطا، شو ما طلب الواحد. الله خلق الدنيا متكامله بطبيعتها. نصيحتي لكل انسان، حتى لو كان سعر المنتج العضوي غالي شوي، بيكون عم بيوفر له مستشفيات على حاله، عم بيوفر على صحته. شو يعني لوبيا بدريه؟ ليش في هالرهجه الكبيره على شيء اسمه لوبيا بدريه؟ هيدي اللوبيا البدريه حبه صغيره مثل الحمانيه، بس نكهتها يعني اكسترا او باب اول بكل شيء في لوبيا. حلو. هيدا من البذره يعني صراحه. سنوبر عمد النظر. هيدا من البذره. عندك ارض وبدك تزرع فيها، بتيجوا بتاخذوا شجراتكم من هون، عندكم ارض ومش عارفين شو بدكم تزرعوا فيها، وما عندكم وقت تهتموا فيها كثير. سنوبر كثير غالي، ازرعوها شجر. بندوره الجبليه، بندوره اللبنانيه. لك هاي بندوره، لك هاي هي البندوره يلي هي بتقطفوها دغري مثل ما هي، بتفقشوها فقش بالنص، طلعوا لونها، طلعوا نسألك مسألة، طلعوا ومثل ما هي عن الشجره تبعها او عن الشتله تبعها فيها مثل ما عم، هيدا بعدها اول قطفه. ولك مثل لبنان ما في الدنيا، مش معقول. بيركضوا لعندك مثل الكلب اللي عم بيستقبل معلمه. ايه انا مربي شويه بط للحم،
هذا الجديد. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. واو سلمهم يا صبايا. يلا هلا بنرجع هلا. هيدا السنوبر البلدي اللي من ارضنا من هون شايلهم بذر وزرعهم، صار عمرهم 7 سنين بالضبط. هلا كانوا 35,000 نصبة سنوبر، بات منهم بعد في شيء 10,000 وكانوا مطلوبين. يعني للسنوبر البلدي المثمر ما إلهم إلا المشتل السنوبر عندي بالرملية. رقم تليفوني 03-5163-92 مسعود. لا بتطلعوا بتشوفوا فريز اللي هي اسمها فريز دي بوا، يلي هي بيضة من جوا، كتير قليل، انا ما شفت منهم بعد بلبنان لهلا. طعمتها مش فريز، طعمتها شيء روعة غريب سبيسيال، سكر من ميل، سبونجي شوي من ميل، اورجانيك، بتقطفوا بتاكلوا. ولا منيح فعلا سعود هيك قعد لي شي ساعة هون. هشام شو هاي سناولت علبة على الطريق؟ شو هالترتيب؟ شو هالنظافة؟ شو هالفخر اللبناني؟ هيدا نوع الدراق اسمه رويال. اها نحن عنا كذا نوع دراق، بنرتبه بافضل طريقه ممكنه وبنعتني بالشجره. مثل ما شفت يمكن قليل لتشوف هيك شجر بلبنان معتنيين فيه وتعبانين فيه. يعني الوالد الله يعطيه العافيه هو اللي بيتعب اكثر شيء. وبنوديهم على سوق الجمله ببيروت على سن الفيل. انا هشام سلمان، ضيعتي اسمها الرمليه من جبل لبنان. نحن عنا شجر ارض كلها مزروعه شجر خوخ ودراق وتفاح اكثر شيء، وبنحاول نوظف الفواكه بطريقه تكون يعني فيها فخر بالصناعه اللبنانيه، بنعطيها من حبنا من شغفنا للفواكه، بنرتبها بهالطريقه اللي شايفينها، وباسعار كتير حلوه عم تنباع بالسوق للشعب اللبناني يكون يتذوق ثمار بلاده الطيبه. صرنا موظفين اليوم عنا بهالوقت من السنه 3 انواع دراق. مرقته على نوعين، وهيدا النوع اسمه ريد هافن. مرقنا على شيء اسمه بكوك، ومرقنا على شيء اسمه رويال. عظيم. كل حبه كلهم دراق، بس كل حبه لها نكهتها وإلها لونها وإلها شكلها وإلها طعمتها. لمعتها شو حلوه، المي المسقعه ودغري مثل ما هي. واو طلعوا ميتها، غنى الطبيعة. واو للركب. استاذ كمال خبرني شوي عن ضيعتك. يا خي الضيعة إلها تاريخ قديم، تراثنا اللي قبالنا سندياني وزيتوني توتي جوزي. عندنا الحكاية من وادي ضيعتنا لا عليها لحد كفرنيس. عندنا من قديم الزمان 5 معاسر أو 4 معاسر للدبس عنب. ليش اسمها الرملية؟ اسم الرملية لأنه أول ما بدأت من 400 سنة 450 سنة مزاحل، كان في ملزقة هناك أرض رملية، ونحن جينا من عين دارة. نحن أساس جدودنا كانوا بعين دارة. قال الرملية تاج الشوفين لو رضوان اطمع عنها. الرملية تاج الشوفين لو رضوان اطمع عنها، كان ببيع الجنة داين لله وبينزل يسكنها. الله يخليك بصحتك. تسلم. انبسطت فيك كثير. تسلم. نحن عم نكفي البرمة. ايه، وانا انبسطت فيكم وتشريفكم غالي علينا وعلى كل الاوادم اللي بيجوا على ضيعتكم. أهلا وسهلا فيك أنتوني. عنا بمشتل سو كيوت ساكيلنس. نحن اختصاصنا ساكيلنس اللي هي
من انواع السبايريات، يعني الكاكتس هي برانش من الساكلنس، في الاتشيفيريا سامبر فيفيون. هلا الشتل هيدا حلو كتير، في فرايتي كتير واسعه، الوان ما بتخلص، الاهتمام فيه كتير سهل. هو اجمالا بحب الضوء والشمس، بياخد الوانه من الشمس. يعني قد ايه بتشوف مثلا هي الالوان الحلوه اللي بتشوفها بالساكلنس كلها اخذها من الشمس. اذا حدا رايح على عشاء عند حدا بيقدر ياخذ بو ديكوراتيف أكيد للبيت كثير حلو. أكيد. هيدا الشتل بيعيش صيف شتي، يعني منه موسمي. واذا انا نسيتها عندي بالمكتب لمده جمعتين ما بلا مي ما بتموت. ما بتموت، بس انه بنأمن لها ضوء. يعني اهم شيء إيه. ضوء. تقريبا قديش بتبلش الاسعار بالبو؟ هلا تقريبا يعني بدك تقول من 5000. من 5000 من 5000 اند اب. لا اجمالا بال 5000. هيدا السايز. نايس. ايه. لكن هول بينحطوا ببو، كل ما يكبر البو كل ما شلوشها تكبر كل ما تكبر. في عنا البيج سو فروت ساكلنس انستغرام وفيسبوك، فيكم تفوتوا تشوفوا البرايت اللي عنا. رقم التليفون 71-550-879. طلعة قوية بس حرزانة. وائل الو وائل بعد ما عرفكم على وائل دق لي، بعت لي مساج، بعت لي ايميل، صرنا على تواصل تقريبا شي شهر واتفقنا انه اجي زور ضيعتك. ليش بدك ياني زور ضيعتك؟ خبرني وائل. اهلا وسهلا فيك بالرمليه. نحن هسه هون بمركز الجمعيه، هو رمليه اوتيل، بينضم لنا جمعيه بيت الشباب وبتملكه جمعيه الثروه الحجيه والتنميه. عندنا المركز، عندنا كثير اكتيفيتيز. وائل بتحب ضيعتك واضح، وكنت مصر انه اجي فرجي هالجمال، بس انا ما كنت منتظر تكون هالقد حلوه. شو سر خضار هيدي الضيعه؟ شو سر؟ مش معقول يعني الواحد بحس حاله بالجنه بعد شوي. الرمليه بتتميز بهالشيء بالخضار، على كثر ما فيها ينابيع، فيها كثير ينابيع بالضيعه. كثره المي هي اللي عم تخلي هالشجر يكون اخضر وهيك. لازم كل حدا وكل شاب يحب ضيعته لنبني هالوطن ويكون كل شيء منيح. هو هوستل مش اوتيل، شوي مثل بيت الضيافه، اوض صغار بس كثير حلوين، كل وحده فيها تختين، 22 اوضه، يعني تقريبا 44 شخص قاعدين مزبوط على تختهم، كل اوضه فيها حمامه، يعني جو شبابي. بتنزلوا بتفتحوا باب الاوتيل وبتشوفوا من اعظم خضار بلبنان، شيء روعه من روعات. شيخنا خبرني بس هالضحكه هالايجابيه هالصفاء الذهني اللي عندكم اياه من وين بيجي؟ هذا واجب على كل انسان، على كل انسان لبناني، على كل انسان اذا بدك هذاك عربي كمان. هذا اول طريق لكل شيء. يعني كل انسان عايش على هيدا الارض ومقدر نعم ربنا. نعم. لازم يكون في اقل شيء يكون حاطط هيدا الضحكه تينقلها لحدا اللي بعده. تينقلها لحدا. صافي منك. الله يخليك. شو عم تعمل؟ الفواكه ممنوع يدقرها شي حديد. الشيخ قال لي مره المحددات ممنوع تدق الاكلات، هاي من الارض هيك. تركني خلصنا. مش معقول شو طيبين عن جد. وانا ملبك هاي ريما، هاي. كيفك اليوم؟ الحمد لله. والله قهوتكم طيبه وفواكهتكم روعه، وهلا وصلنا على هالبرودكتس، انت بتعمليهم كلهم سوا؟ يس. اسمهم اسمهم ترو فرو. ترو فرو. نحن بترو فرو عبارة عن فواكه أغلبيتها من عنا من الأرض. فواكه مجففه من جميع، وحتى كيوي من عندكم. صحيح. اورانج. وي. بنانا. موز. مانجو مثلا أكيد مش عنا، والأناناس مش عنا. اوكي. والباقي كله. وحتى علبات مونة. مونة، بس هذه المونة هي مونة سبيسيال، يعني بتعرف الباذنجان المكدوس مثلا؟ نحن بنحط باذنجان مكدوس طبعا مع ثوم وجوز، هيدا بس بنعمله بيست. نايس، اول مره بشوفه. ايه، هيدي هيني للكنابيه، بتحب تاخذها سناك، بتحب هنا ساندويش، ميزه. اونلاين نحن او عبر واتساب او عبر الانستغرام او على الفيسبوك. ترو_فرو رقم التليفون
76 623 068. برافو صبتيها مزبوط. هشام، نحن وين؟ جنة صغيرة على الأرض. خليك. نحن بمركز جمعية الثروة الحرجية والتنمية بالرملية. اللي بيجي على هذا المركز بيأمن إقامة في منامة، في مطبخ أكله كتير طيب، وفي نشاطات حول المركز، مشي بالطبيعة، سكاي ووك، في كتير اكتيفيتيز تنعمل حسب الأعمار وحسب الفئات. أنتوني، نحن الاي اف دي سي، مشيات المتخصصة صلنا ل 93 نشتغل تحريش. مشاتل عندنا كل الاشجار الموجودة بلبنان تقريبا حوالي 40 نوع موجودة بطبيعتنا اللبنانية 100% من بذرتها لتصير شتلة. التقينا قبل بمرة، حكينا بمشتلنا ببدي بالشوف عن الأرز والصنوبريات، وهون موجود عندنا كل شيء برود ليفز بيقولوا له اللي هي الأوراق العريضة مثل موجودة. العالم بتروح بتطلع بمحل الشتلة من فوق قديش هي كبيرة، لا، في كتير شغلات تقنية لازم يتركز عليها عم يشجر، منها الكونتينر المتخصص لزراعة الجذور، زراعة الشتول الحرجية، مثل هيدا الكونتينر اللي عم نحكي اللي بيفرض على الجذور انه تضلها جالسه، ما تعمل برايمه تحت، بتكون منا جيده للتحريج وما بتعيش، بس يكون موجوده بكونتينر متخصص. هي الشتله اكثر قدره انه تتاقلم بالطبيعه وتعيش وتعطينا نتيجه جيده. خبرنا كل شيء وما عندنا شيء زيده. هشام، رجعنا التقينا. يا اهلا بأنتوني. واو، انا اعرفك شوي عن النحل ونرجع نزورهم. اكيد. بي تريل اسمه؟ البي تريل نحن انشأناه بالتعاون مع جمعية الاف دي سي، مولوا لنا المشروع كمان مع مساعدة الرؤساء. بتوعي شوي طلاب المدارس واللي حابين يعرفوا عن حياة النحل اكثر، لانها جزء اساسي بالطبيعة وهي المسؤولة تقريبا عن 90% من الاكل اللي بناكله. فعملنا البي تريل، هو عبارة عن كذا ستيشن، كل ستيشن بتحكي عن شيء عن النحل، واخر شيء بنزور الخليه ونشوف النحله كيف عايشه ببيتها وكيف عم تجمع العسل. يعني بده يجي يعيش كل الاكسبيرينس بيتصل فيك، او في يطلع بس وحده بقلب الحرش يلحق الحبله ويضل طالع؟ لا اكيد بيتواصل معنا او مع الاي اف دي سي. ريدي؟ من هون بنبلش على التريل، يلا الحقوني. على الطريق واحد بيتعلم معلومات سريعه عن كل شيء له علاقه بالنحل، قديش مهمين لا اساسا للمجتمع ككل. تحتوي مستعمرة نحل على حوالي 60,000 نحلة. واو، ذكركم كان يقول اينشتاين اذا راحوا النحل من العالم بتعيش الانسانية تقريبا 3 سنين وكلنا بنموت. بدكم ترشوا مبيدات مش بس تأنتوا تاكلوا احسن، بس قديش بتكونوا عم بتقتلوا حيوانات او اشياء كثير مهمة للطبيعة. بيرشوا مبيدات وبالاخر بيقولوا ييه ما في عسل. طب احترنا. 20 كيلومتر. واو، خلصناهم. عم بمزح، كلهم 400 متر فيكم تجوا تمشون تمشية لذيذة، وبالاخر بتخلصوا بيلبسكم جيب النحالة وبتعيشوا الاكسبيرينس على الاخر. عبالكم تاكلوا عسل فريش طازة تحت الشمسات. نكست ستوب. هلا صار وقت الجد، دغري عند العسلات. اهلا وسهلا فيكم هون عندنا بالمنحل. نحن بيز تراجر، بنعمل كل شيء اسمه منتجات النحل، من تربية النحل ذاته لكل المنتجات اللي بتنتج النحل، من العسل للبروبوليس بولن سم نحل كل شيء. دائما مدخل الخلية بيكون لميلة الجنوب، لأنه أقل ميلة بيجي منها هواء. اوكي، لكن عم اتعلم اليوم.
المدخل دايما لميلة جنوب، لازم نرشلها مظبوط، لازم نريحهم. هلا هادين بهيدا الموسم. هي اول مره بشوف شقفه هيك طالعه لفوق. لما يكبر الاخير ما زدنا له برواز مثلا 5 ايام عم يجمع كثير، هن بيركبوا بصير يوسع على حاله بالبنيان هيدا. كل قفير فيه تقريبا 60,000 نحله تقريبا عم نحكي. عم تسمع الصوت؟ هو الفريش بولن هو مادة غنية بالامينو اسيدز والفيتامين وفات بيرنر، بلس انه انرجي بوستر. هن لوحدهم بيقشطوا بالكعب؟ هيدا البولن بتجمعه النحلة على اجريها طماطم ملون. نحن عاملين الارضية هاي، حتى هي موجودة ارضية تركية صارت، كنا عاملينها نحن من خشب. لما تفوت النحلة على القفير المكبر الطابة شوي توقع من اجرها فايتة بخويش صغار، بيهروا بجروا نعمل لهم كولكشن كل 3 ايام، بضلهم فريش. منيح معي سكينة تنفرجيكم القصص كيف بتصير. رح قص شقفة صغيرة هيك لإلي اللقمة مثل ما هي، أكيد عم بشرشر من وين ما كان. شفتوا واو، طلع فينا نقرب نشوف اللمعة، التنقيط، الغنى. طعمة الطبيعة والزهور، ضربته الشمس، unbelievable. سبعين سنتي سمكه بعده هيدي من انطر على الطريقة القديمة اللي بعدها هيدي. شو هالروعة، تعالوا شوفوا من هون. ما بدك تحب وطنك، يعني قلة الوفا هيدي ربنا بحاسبك عليها، بس ما بدك تحب أرضك بعد كل شيء هالأرض عم تعطينا. سنديانة مثل هي صار لها 950 سنة، يعني كم حضارة كم شخص قطع عليها. تاكلوا عسل من الأرض، بتشوفوا بتشموا ريحة الأرض، بتفوتوا بهيدا الخضار بالمي. يعني كل هالاكتشافات اللي صار لي أشهر أو سنين عم بكتشفها بتعلقني بأرضي أكثر وأكثر، وبتمنى كل واحد منا يرجع يفتح ذهنه ويقول بتعلق بأرضي، بتعلق بوطني، لأنه هو اقل شيء بالايمان. يعني انه فكره جيده. الحنفيه بتطلع المي لدرجه ضيعه غنيه بالمي انه بتطلع المي من الشجره. اسمي إلهام سلمان وإلي 10 سنين بشتغل بالفرن، وهاي السنة ولادي خلصوا جامعة وساعدوني، وبعمل بيتزا سايزات وبايض مناقيش زعتر كشك كله أنا بعمل على إيدي، كشك زعتر والحار كله بشتغله أنا على إيدي باللبن وبعمل كشك وهاي كل اسمي أدهم سلمان. أنا كنت موظف ببيروت قبل ما أخلص جامعة، دارس ادفرتايزنج اند ماركتينج. حبيت أرجع على دايتي، حبيت طور شغل يلي أصلاً كانت الوالدة عملته من زمان من قبل. أهلا وسهلا فيكم، أنا اسمي حياة سلمان بهيدا الفرن نهار وليل. هلا نحن بلشنا بالغداء العجينة اللي بنسويها
بنعجنها يعني بشكل كتير خفيف للناس. وفري ديليفري، بنفتح من 7 الصبح للساعة 1 بالليل. أهلا وسهلا فيكم بأي وقت. نحن هون بالجنينة، صرنا بالجنينة. هاي كورنتين روزل فينا نقول. هاي السلة في أي حدا ياخدها وينزل ينقي كل خضريات واللي نحن زارعينها، وبيرجع بيجي لهون في ميزان، في زين شو أخذ، وبعدين بحطهم بالكيس وبيرجع بياخدهم، بس بده يحاسب، ما في فل بلا ما يحاسب. أرض لذيذة، مزروع تقريبا كل شيء، كله مسمى، كل واحد نازل على الأرض بيقدر يعرف شو رح يعمل، شو رح يقطف، بيرجع بحطهم بالسلة، ومن بعد السلة بيطلع بيزينهم، بيحاسب فيهم وبتخلص. هيك تنفتش عشي بيتاكل مقتة. اوه حرزانة، ما رح احطها بالسلة، رح غسلها دغري وبناكلها فريش من تحت الشمسية. واو بسم الله. واو الحرش كله، جنينة كلها، كل الخضرة، سلاد، فتوش، فلافل كتير طرية، منا معلكة، قرش صغيرة من برا، ما بدها بصل، ما بدها توم، مثل ما هي. روعة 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 روعة. في ضيعة بتفلوا منهم بتقولوا أكلهم طيب، في ضيعة بتفلوا منهم بتقولوا السياحة فيها شغلة كتير مهمة، في ضيعة تانية بتقولوا شعبها كتير لذيذ، في ضيعة بتقولوا بيوتها قديمة. هيدي الضيعة فيني أقول شوي من كل شيء، بس أهم شغلة خضارة، سلامة، طرقاتها الضيقة، ضيعتها القديمة. مش معقول قديش بارن بلبنان بس ما كنت عارف إنه في ضيعة بعد هالقد فيها خضار، هالقد فيها غنى، هالقد فيها مي، هالقد فيها رواق. ضيعة صغيرة فيها أوتيل، فيها منقوشة من أروع منقوش لبنان اسمها الرملية بقضاء علي، تجولها أو من نبع الصفا أو من علي، نهار بياخد العقل، بياخد العقل. قربني من الأرض وقربني من ربي، وبتمنى كل واحد منكم يدور السيارة وهيدا الويك اند على الرملية.